لا تكفرون يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم. صلى الله عليه وسلم حياة ما بتقان شهيد روح تسكن دي ثواب ورسولي وتخلي ورسولي تحضور السلام كحرمة هذه شهيدان كحرمة قضاء من خانة الكامياب في سرجسونا مرجري ولا عندي طلعتوه كان يجي السيك وذي قوم وذي ملك خدمته وذي وخدا يزيد بجونك بركة وجه وذا حادثوه ذا دمانين قضاء كحرمة صلى الله تعالى على قيصر ودري يا خير يا خير منه یاره کټول مرګري او کارو کو څنګه به یو شفاعت